السلام عليكم. صح في حديث النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: إنما الأعمال بالنية. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: إنما الأعمال بالنيات. طب ما الفرق بين قوله بالنية وبين قوله بالنيات؟ الفرق لو علمته أخي في الله ستفرح به كثيرا جدا جدا، وذلك أنه في قوله إنما الأعمال بالنيات يدلك على أن العمل الواحد إذا كثرت فيه النوايا يزيد فيه الأجر. ما فهمنا؟ سنبين. يعني ممكن اثنين يدخلوا المسجد على صلاة الفجر، واحد صلى ركعتين السنة والثاني أيضا صلى ركعتين السنة، بس أحدهما أخذ أجر السنة فقط والثاني أخذ الأجر مضاعف 4 مرات، مع أنه نفس الصلاة ونفس الخشوع ونفس الخضوع ونفس السنن يطبقها. طب ما الفرق؟ هذا الأول نوى صلاة السنة، أما الثاني فدخل فنوى بالركعتين صلاة السنة، ونوى بهما تحية المسجد، ونوى بهما تطبيق حديث النبي صلى الله عليه وسلم بين كل أذانين صلاة، ونوى بهما سنة الوضوء، نفس الركعتين. هذا نوى بها 4 نوايا وهذا نوى نية واحدة، فهذا أجره مضاعف أكثر. ولذلك قبل أن تقف بالصلاة أو أي عمل بر فكر ماذا تريد أن تنوي، ماذا تريد من هذا العمل. يروى عن أحد السلف أنه قام مرة في جنازة مع أصحابه، مرت جنازة في جنازة، يلا قولوا الله قولوا الله يا شباب قام مشي، قال فتوقف ثم تابع، قالوا له لماذا توقفت؟ قال صححت نيتي، انه انا كنت قايمين قمت معكم، لا انا نويتها لله سبحانه وتعالى. نفس الشيء موضوع الصدقه، لو ان متسولة او متسولا صغيرا صار وراك في الطريق، بلش باشا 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 الله يخليك الله يرضى عنك الله يزوجك الله كذا الله كذا الله كذا، فاخر شيء انت طلعت لي بجدك اعطيته اياه بس عشان تخلص منه، هنا لا اجر لك عشان تخلص منه. طيب لا، رجل ثاني نفس المبلغ أعطاه إياه ولكن في نيته من باب الشفقة، تأخذ أجر الشفقة والرحمة. ولكن شاب ثالث أعطى هذه الفقيرة المال وفي نيته أن يبعدها عن الزنا، هذا أجره أعظم، أنه والله ممكن هي بدل ما تيجي تتسول هيك تروح تزني، فأنا نيتي بهذا المال أن أساعدها أن تبتعد عن الزنا، هذا أجره أعظم. من أجره أعظم من ذلك من نيته أن يبعدها عن الزنا وأن يساهم بإعفاف أسرة مسلمة، أنا عم بعطيها لإله ولعائلتها، فهذا أجر أعظم. نفس المبلغ يمكن الدولار أعطاته هون وهون وهون وهون، لشو أنت عم تعطيه؟ يزيد الأجر. نفس الأمر موضوع بر والديك، أنت عم بتبر والدتك وعم تسمع كلمتها بس عشان ما تعيط عليك وعشان ما تسمع الموشح تبع كل يوم قبل الليل أنت تأخرت وعملت وكذا وأنا قلبي عم بوجعني أنت عم تسمع كلمتها بس عشان هيك، هنا لا أجر لك. ولكن عندما تمتثل أمرها وأنت بنيتك تستحضر نية طاعة لله سبحانه وتعالى أجرك مضاعف. حتى الأمر الحلال قد يتحول من مباح إلى ما تؤجر به. مثلا النوم، أنت النوم عندك مباح تحط راسك وبتنام، بس لو نويت أنه أنت بدك تنام بكير عشان تفيق بكير على صلاة الفجر وتتقوى على طاعة الله، كل ثانية بتمر عليك أنت ونايم لك بها أجر. حتى النبي صلى الله عليه وسلم قال: من نوى قيام الليل فغلبته عيناه فطلع بالمنبه طفل المنبه ونام وما حس عشية، قال كتب له أجر ما نوى وكان نومه صدقة عليه من الله. بس بالنية، انتبه على موضوع نيتك. حتى قال النبي صلى الله عليه وسلم: وفي بضع أحدكم صدقة. يعني قالوا يا رسول الله أيأتي أحدنا أهله، أو قال أيجامع أحدنا زوجته وله بذلك أجر؟ قال أرأيت لو وضعها بالحرام أكان عليه وزر؟ قال نعم. قال فكذلك لو وضعها في الحلال كان له بها أجر. حتى القبلة، تقبل زوجتك أو تقبل ابنك الصغير، انوي بها أن تعف زوجتك وتعطيها الحنان والعاطفة، إلك بذلك أجر. مش تروح ما تكمش من الحكي اللي حكيته غير موضوع القبلة وتبلش الشيخ قالنا أن القبلة فيها أجر وتبلش تبوس، لا، حكيت عن أشياء كتير. عف زوجتك بنيتك أن تعف نفسك وتخلص إلك أجر، بنيتك أن تعف نفسك وزوجتك إلك أجر مضاعف، بنيتك أن تعف زوجتك وتعف نفسك وأن تخرج نسمة توحد الله سبحانه وتعالى، تكثر الموحدين. النبي صلى الله عليه وسلم يقول: تزوجوا الودود الولود فإني مكاثر أو مباهن بكم الأمم يوم القيامة. أنا نيتي أنه أكثر أمة النبي صلى الله عليه وسلم لك الأجر المضاعف أكثر. أنت بجلوسك على الفيسبوك ممكن قاعد عشانك زهقان عم تتسلى، ممكن هون أمر مباح إذا خلى من المحرمات. طب ممكن أنت أجرك لحتى تتعلم، يا الله، هون صار أجرك شو؟ طالب علم. شو يعني أجر طالب علم؟ أنت قاعد على الفيسبوك وقاعد وراء الشاشة، يعني تنزل عليك الملائكة وتنزل عليك السكينة، تحفك الملائكة وتنزل عليك السكينة وتغشاك الرحمة ويذكرك الله في من عنده، أنت بشو؟ وقاعد على الفيسبوك عشانك قاعد عم تتعلم. هالمقطع اللي هلأ أنت عم بتشوفه إذا نيتك تتعلم
لك أجر بإذن الله سبحانه وتعالى. إذا نيتك تتعلم وتنشر هذا الخير، يبقى أهل السماوات، كل أهل السماوات وكل أهل الأرض يصلون عليك ويستغفرون لك. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: إن الله وملائكته وأهل السماوات وأهل الأرض حتى النملة في جحرها وحتى الحوت في البحر ليصلون على معلم الناس الخير. أنت نيتك شو؟ تنشر الخير ولو بهذا العمل البسيط. تخيل أهل السماوات كلهم وأهل الأرض وحتى النملة وحتى الحوت عبول اللهم صل عليه، اللهم اغفر له، اللهم ارحمه. كن فطنا.